أحب الوفاء بشتى الصور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بمناسبة اليوم العالمي للغة العربية، دعنا نذهب إلى طلاب السنة الأولى الذين يتعلمون اللغة العربية بجامعة الرشيد، ونسمع مشاعرهم حول اللغة العربية. إن أهمية اللغة العربية واضحة مثل فلق الصبح، فمثلا هي السبب لتوحد المسلمين، ولها ربط وثيق بالدين الإسلامي والقرآن الكريم. انطلاقا من هذا ندرك عميق الصلة بين العربية والإسلام، حتى يقول ابن تيمية: تعلم العربية وتعليمها فرض على الكفاية. وقال أيضا: إن اللغة العربية من الدين ومعرفتها فرض واجب. تتجلى أهمية اللغة العربية في أنها المفتاح إلى الثقافة الإسلامية والعربية، ذلك أنها تتيح لمتعلمها الاطلاع على كم حضاري لأمة تربعت على عرش الدنيا عدة قرون، وخلفت إرثاً حضارياً ضخماً في العديد من الفنون والعلوم. اللغة العربية هي اللغة الوحيدة التي توحد المسلمين، فنحن المسلمون والإسلام ديننا والقرآن كتابنا والعربية توحدنا.